بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. والنهاردة هنستعرض الأسباب اللي عرضها القس منيس عبد النور في كتابه شبهات وهمية حول الكتاب المقدس، أسباب رفضه للأسفار القانونية الثانية. في البداية، لو انت مهتم بمواضيع الحوار الإسلامي المسيحي، مهتم بموضوع نقد الكتاب المقدس بالذات، يبقى انت لازم تشترك في القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. الفيديو اللي فات عرضنا من كتابه قرار لجوش ماجدويل، أسباب جوش ماجدويل لرفض الأسفار القانونية التانية. النهاردة هنستعرض من كتاب شبهات وهمية حول الكتاب المقدس للقس منيس عبد النور، أسباب رفض القس منيس عبد النور للأسفار القانونية التانية. والقس منيس عبد النور من أشهر المدافعين عن عصمة الكتاب المقدس، ومن أشهر الناس اللي ردوا عن شبهات حول الكتاب المقدس. فالمفروض ان كتابه شبهات وهمية حول الكتاب المقدس من اهم الكتب اللي بيدافع فيها عن عصمة الكتاب المقدس من التحريف، وان الكتاب المقدس ما بيحتويش على اي نوع من انواع الاخطاء، وبيحاول يرد على التناقضات والكلام ده كله. في الصفحة رقم 19 من كتاب شبهات وهمية حول الكتاب المقدس تحت عنوان كتب الأبوكريفا، وفي نقطة كنت عايز أقولها، إن كتاب شبهات وهمية حول الكتاب المقدس مشهور جدا جدا ما بين كل المسيحيين من كل الطوائف، لدرجة إن الأرثوذكس والكاثوليك بينقلوا، أو على الأقل الأرثوذكس المصريين بينقلوا كتاب شبهات وهمية حول الكتاب المقدس على مواقعهم. لكن لما بيجوا ينقلوا كتاب شبهات وهمية حول الكتاب المقدس على مواقعهم الأرثوذكسية، بيحذفوا الجزء اللي تحت عنوان كتب الأبوكريفا، اللي المفروض فيها القس منيس عبد النور بيدافع فيها عن وجهة نظر البروتستانت اللي على أساسها رفضوا الأسفار القانونية الثانية ولم يقبلوها ضمن الكتاب المقدس. هنا بيقول: قال المعترض: هناك كتب مشكوك في صحتها يسمونها أحيانا كتب الأبوكريفا، وهذه حذفها البروتستانت. الشبهة هي ان في كتب المفروض الارثوذكس والكاثوليك ضافوها ضمن الكتاب المقدس، والبروتستانت حذفوها من الكتاب المقدس. يبقى البروتستانت حرفوا بالنقص وبالحذف، والمفروض من وجهة نظر البروتستانت الارثوذكس والكاثوليك حرفوا بالاضافة والزيادة. فهنا هو المفروض بيقول: يا جماعة، هذه الأسفار أصلا منحولة ومزورة ومزيفة، ولا ترتقي إلى مستوى الأسفار القانونية المقبولة والموحى بها من الله، لذلك نحن لم نقبلها. فبالتالي الأرثوذكس والكاثوليك اللي بيقبلوا الأسفار القانونية التانية الأبوكريفا دي بيقبلوها ضمن الكتاب المقدس، هؤلاء أجرموا من وجهة نظر القس منيس عبد النور ومن وجهة نظر البروتستانت. ليه؟ لأن هذه الأسفار التي قبلوها لا ترتقي إلى مستوى الأسفار الموحى بها من الله. يبقى أنتوا ظلمتوا الكتاب المقدس وافتريتوا على الله لما أضفتوا كتب لا تستحق إلى الكتاب المقدس. فينا بيقول: وللرد نقول: كتب الأبوكريفا هي الكتب المشكوك في صحة نسبتها إلى من تعزى إليهم من الأنبياء. نقطة مهمة: هل كل الأسفار أصلا تعزى إلى أنبياء؟ يعني سواء الأسفار القانونية الثانية أو الأسفار القانونية الأولى، هل كل الأسفار تعزى إلى أنبياء؟ يعني احنا قلنا مثلا سفر صموئيل الأول والثاني، ده صموئيل النبي. طب أخبار الأيام الأول والثاني، والملوك الأول والثاني. طب وسفر راعوث منسوب لأنهي نبي؟ طب يعني أسفار كثيرة مش منسوبة لأنبياء أصلا في الأسفار القانونية الأولى، وكذلك في الأسفار القانونية الثانية. فعلشان خاطر نقول: طيب الأسفار القانونية الثانية عبارة عن إيه؟ طوبيا، يهودات، عزراس الأول والثاني، تتمة إستر، ورسالة إرميا، ويشوع بن سراخ، وباروخ، وحكمة سليمان، وصلاة عزريا، وتسبيحة الثلاثة فتية، وقصة سوسنة والشيخين، وبيل والتنين، وصلاة منسى، وكتابة المكابيين الأول والثاني. هنا المفروض ان كل دول مش منسوبين لانبياء غير باروخ وحكمة سليمان وعزرا الاول والثاني. رسالة ارميا ده المفروض كتبها كاتب باروخ، والمفروض الاجزاء اللي منسوبة لدانيال
يعني المقصود ان طوبيا ده المفروض ان هو مش نبي، يهودات دي مش نبية، تتمة استر دي مش نبية اصلا، وبعدين صلاة عزريا ده مش نبي، تسبيحة الفتية الثلاثة مش نبي، قصة سوسنة والشيخين مش نبي، بلو التنين مش نبي، صلاة منسى مش نبي، وكتابة المكابين الاول والثاني مش انبياء. فبالتالي دي مشكلة متعرض ليها الأسفار القانونية الثانية وأيضا الأسفار القانونية الأولى. هل الأسفار التي يجب أن تقبل كأسفار قانونية لازم تكون منسوبة لنبي بشكل واضح وصريح؟ المفترض ان مدام دي أسفار انتوا بتقولوا انها موحى بها من الله لازم يكون كتبها نبي. طب الأسفار دي برمتها بجملتها كلها على بعضها ملهاش علاقة بنبي من أولها لآخرها، زي سفر يهودات، زي سفر رعوث. فين النبي اللي له علاقة بالموضوع اللي كتب السفر؟ مفيش. ومع ذلك لو رفضتم سفر يهودات علشان ملهاش علاقة بنبي، أو لو رفضتم المكابين الأول والثاني علشان ملهاش علاقة بنبي بعينه، ما نفس الكلام ممكن يتقال على رعوث وأخبار الأيام الأول والثاني والملوك الأول والثاني. فهنا بيقول: ومع أن هذه الأسفار كانت ضمن الترجمة السبعينية للعهد القديم، إلا أن علماء بني إسرائيل لم يضعوها ضمن الكتب القانونية، وبما أن بني إسرائيل هم حفظة الكتب الإلهية وعنهم أخذ الجميع، فكلامهم في مثل هذه القضية هو المعول عليه، وقد رفضوا هذه الكتب في مجمع جمينة 90 ميلادية لأنها غير موحى بها للأسباب الآتية. في نقطتين أنا عاوز أشير إليهم. النقطة الأولى حتة إن بني إسرائيل هم حفظة الكتب الإلهية، وده موافق لعقيدة المسلمين بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء، بمعنى إن مش ربنا هو اللي مسؤول عن الحفاظ على هذه الكتب، لكن بني إسرائيل هم المسؤولين عن الحفاظ على هذه الكتب. تاني نقطة زي ما قلت في آخر الفيديو اللي فات، إن المفروض هو ده الموقف الصحيح. أنا مقلد، الكتب دي أصلا مش بتاعتي، دي بتاعت بني إسرائيل. طب بني إسرائيل خلاصتهم وأهم طائفة فيهم إيه؟ اليهود العبرانيين. طب اليهود العبرانيين قبلوا إيه؟ أقبل اللي قبلوه وأرفض اللي رفضوه من غير الدخول في أسباب. مشكلة البروتستانت عاوزين يقولوا احنا مش متبعين ايمان اعمى، احنا بنرفض الكهنوت، احنا بنرفض السلطة الدينية العمياء، لازم كل حاجة يكون لها سبب عقلاني ومنطقي. فبالتالي احنا هنبحث في الاسباب اللي على اساسها تم رفض هذه الاسفار، ومش هنكتفي بالاتباع الاعمى لليهود العبرانيين، لان احنا اصلا بنرفض فكرة اتباع الكهنوت الاعمى ده. لكن المشكلة انهم لما جم يشوفوا اسباب عقلانية ومنطقية على اساسها يرفضوا هذه الاسفار، وقعوا في مشكلة، لان اسباب رفض الاسفار القانونية التانية منطبقة ايضا على الاسفار القانونية الاولى. فهنا أول حاجة بيقول إن لغتها ليست العبرية التي هي لغة أنبياء بني إسرائيل ولغة الكتب المنزلة، وقد تأكدوا أن بعض بني إسرائيل كتب هذه الكتب باللغة اليونانية. فهو عاوز يقول لك الأسفار دي لازم تكون باللغة العبرية، لو مش باللغة العبرية لغة الوحي لغة بني إسرائيل يبقى احنا هنرفضها. وبني إسرائيل اتأكدوا أن الكتب دي اتكتبت باللغة اليونانية. طيب نقطة، هل شرط الكتاب انه يكون مكتوب بلغة معينة؟ منين جبتوا السبب ده؟ منين جبتوا قانونيته؟ طيب قبل ما نناقش الموضوع ده، لما بنطلع على سفر حكمة يشوع بن سراخ بنجد في مقدمته اللي هو جزء من السفر ان حفيد يشوع بن سراخ بيقول ان ده سفر مترجم من العبرية، سفر مترجم من العبرية، وبيقول ان في اخطاء في الترجمة، او دايما هتلاقوا ان الترجمة مختلفة عن الاصل، دائما بين الاصل والترجمة فرق ظاهر. وده مش بس في هذا السفر، ده في كل اسفار العهد القديم اللي تم ترجمتها من العبرية لليونانية. المفروض ان ده تاريخ محقق عند بني إسرائيل، ان الترجمة السبعينية كل أسفارها من أصل عبري.
طب لو قلنا ان مش كل اسفارها من اصل عبري، على الاقل يشوع بن سراخ بيقول بشكل واضح انه مترجم من العبري، وان دائما بين الاصل والترجمه فرق ظاهر. ما علينا ان الترجمه ممكن تكون معيبه بعض الشيء. فهل كون السفر مترجم وبعدين فقدت النسخة العبرية ده يفقد السفر مصداقيته وقانونيته وموثوقيته؟ طيب مين اللي قال ان لازم السفر يكون بلغة عبرية او بلغة النبي او بلغة كذا؟ طيب الاناجيل الاربعة مكتوبة باليوناني في الاصل، والمسيح عليه السلام لم يتكلم اليونانية، وكل الحوارات اللي ما بين المسيح عليه السلام واليهود وهكذا كلها كانت باللغة العبرية او باللغة الارامية، اللغة الدارجة بتاعت رجل الشارع. يبقى نرفض الاناجيل الاربعة علشان مش مدونة بنفس اللغة اللي اتكلم بيها المسيح عليه السلام، رغم ان هي بتنقل اقوال وتعليم المسيح وهكذا. ده كتاب مترجم مكتوب اصلا باليونانية، بيحتوي على اجزاء مترجمة كثيرة اقوال المسيح. طيب نقطة تانية، مشكلة إنجيل متى العبري الضائع. أقوال الآباء كثيرة في إن متى كتب إنجيله بالعبرية. طب الإنجيل اللي ما بين إيدينا مش عبري، ده يوناني، يبقى خلاص نلغي هذا الإنجيل علشان مش لاقيين أصله العبري؟ هل هو فعلا مترجم من العبري إلى اليوناني، ولا هو سفر مختلف تماما مكتوب أصلا باليونانية؟ طب هو متى كتب سفر بالعبري وبعدين كتب سفر تاني باليوناني؟ دي مشكلة كبيرة. يبقى الخلاصة ان احنا لما نقول احنا مش هنقبل اسفار غير باللغة الفلانية علشان اللغة دي كذا، يعني احنا هنشوف اي صياغة منطقية تجعل للغة دي اولوية على غيرها. طب احنا ممكن نعمل كده مع الاناجيل ونخلي للغة العبرية او اللغة الارامية اولوية على اللغة اليونانية. طب وبالنسبة ليشوع بن سراخ اللي هو واضح انه مترجم من العبرية لليونانية، بس العبري فقدان العبري يضيع مصداقية اليوناني، ومشكلة انجيل متى اليوناني. الكلام ده هندخل في تفاصيله اكتر فيما بعد. في الصفحة اللي بعد كده بيقول النقطة رقم 2: لم تظهر هذه الكتب إلا بعد زمن انقطاع الأنبياء. دي نقطة مهمة بني إسرائيل بيتكلموا فيها. فأجمع أئمة بني إسرائيل على أن آخر أنبيائهم هو ملاخي، وورد في كتاب الحكمة أنه من كتابة سليمان، ولكن هذا غير صحيح، لأن الكاتب يستشهد ببعض أقوال النبي إشعياء وإرميا، وهما بعد سليمان بمدة طويلة، فلا بد أن هذه الكتابة تمت بعد القرن السادس قبل الميلاد. ويصف كتاب الحكمة بني إسرائيل بأنهم أذلاء، مع أنهم كانوا في عصر سليمان في غاية العز والمجد. يبقى في أكتر من نقطة في هذه الفقرة. النقطة اللي أشرنا إليها في الفيديو اللي فات كلام أئمة بني إسرائيل عن إن الوحي انقطع بعد ملاخي، وإن آخر الأنبياء هو ملاخي، وإن أي كتاب اتكتب بعد ملاخي هيكون كتاب لم يكتبه نبي، مش مكتوب بوحي من الله. طب احنا عندنا مشكلة، في عندنا أصفار ظاهرها إنها اتكتب قبل ملاخي، زي ما هنا بيقول سفر الحكمة، أو زي سفر باروخ اللي المفروض كاتبه هو كاتب النبي إرميا، يعني المفروض اتكتب قبل ملاخي. الفكرة ان هي تكون مكتوبة قبل ملاخي، سواء بعد سليمان ولا قبل سليمان ما يهمناش كتير. لكن هنا علشان نتكلم على سفر حكمة سليمان ان المفروض كاتبه سليمان. طيب السفر بيدعي ان كاتبه سليمان. اول نقطة اشرنا اليها قبل كده ان مجرد الادعاء ليس دليلا، فبالتالي رسائل العهد الجديد اللي بتدعي ان كاتبها فلان من رسل المسيح، مجرد الادعاء ليس دليلا. طيب أسفار العهد القديم اللي فيه منها بيدعي ان هي مكتوبة من قبل أنبياء، مجرد الادعاء ليس دليلا. ناهيك مثلا ان حاجة زي الأناجيل الأربعة لا تدعي أصلا ان كتبت الأناجيل الأربعة من تلاميذ المسيح. طب حتى لو بتدعي، مجرد الادعاء ليس دليلا. يعني لما المسيحيين يجوا يقولوا احنا هنثبت ان الكتاب الفلاني كتبه فلان، فيقوموا قايلين ده بص في بداية السفر نشيد الإنشاد الذي لسليمان، يبقى كتبه سليمان. طب يا جماعة ما سفر الحكمة اللي البروتستانت بيرفضوا بيقول ان كاتبه سليمان،
فمجرد الادعاء ليس دليلا، بغض النظر عن ان في مفسرين قالوا نشيد الانشاد الذي لسليمان، سليمان هو اللي كتبه ولا مكتوب عشانه؟ ما علينا. نقطة تانية في غاية الأهمية، ان النقد الداخلي، النقد الأدبي، النقد التاريخي للسفر بيبين ان السفر اتكتب في وقت متأخر جدا جدا عن المفترض زمن كتابته، والكلام ده احنا اشرنا اليه كثيرا جدا في سلسلة محتويات اسفار العهد القديم. قلنا مثلا ان نهاية سفر التثنية بيشير الى موت سيدنا موسى، يبقى اكيد السفر ده اتكتب بعد سيدنا موسى، ما ينفعش يكون سيدنا موسى هو اللي كتبه. سفر صموئيل بيتكلم عن موت صموئيل، يبقى المفروض يكون اتكتب بعده. يبقى نفس الاسباب اللي البروتستانت هنا بيقولوا ده مش معقول يكون السفر ده اتكتب في زمن سليمان، ده في دلالات بتقول انه اتكتب بعد زمن سليمان. طب ما نفس الكلام بنقدر نطلعه من الكتب القانونية الاولى، يبقى نرفض الكتب القانونية الاولى زي ما رفضتوا الكتب القانونية الثانية. هنا بيقول لم يذكر اي كتاب منها انها وحي. يا نهار ابيض، ازاي جات لك الجرأة ان انت تقول ان لازم الكتاب القانوني المقبول كقانوني يذكر انه وحي؟ ده كل كتب العهد القديم تقريبا ما بتقولش انها مكتوبة بوحي، ده كل كتب العهد الجديد تقريبا ما بتقولش انها مكتوبة بوحي. والمشكلة بتاعت نص كل الكتاب هو موحى به من الله، والمشكلة بتاعت نص لأنه لم تأتي نبوة قد بمشيئة إنسان ولكن تكلم ناس الله القديسون مسوقين من الروح القدس، ما ينفعش أجيب نص من العهد الجديد يكون دليل على وحي كل الكتاب المقدس. هنا بيقول إن مثلا المكابين الأول والثاني مش مكتوبين فيهم إنها وحي. يا نهار أبيض، ده احنا كده هنلغي الأناجيل الأربعة وهنلغي تقريبا كل الرسائل، هنلغي العهد الجديد كله تقريبا بالطريقة دي، وعدد ضخم جدا من أسفار العهد القديم إن ما كانش كله هنلغيه علشان لم يذكر أي كتاب منها أنها وحي. وبعدين نقطة تانية في غاية الأهمية، مجرد الادعاء ليس دليلا. القرآن الكريم بيقول إنه مكتوب بوحي، هل مجرد الادعاء دليل؟ لا، لازم نشوف صدق الدليل، لكن أقل شيء على الأقل الادعاء يكون موجود علشان نثبت صحته أو ننفيه. لكن هذه الأسفار، هو بيقول الأسفار القانونية التانية لم تدعي أنها مكتوبة بوحي. طب ما باقي أسفار الكتاب المقدس كلها كده تقريبا، يبقى نرفضها على هذا الأساس. وبعدين شوف بقى بيقول إيه، بل قال كاتب المكابيين الثاني في نهاية السفر خالص، بيقول فإن كنت قد أحسنت التأليف وأصبت الغرض فذلك ما كنت أتمنى، وإن كان قد لحقني الوهن والتقصير فإني قد بذلت وسعي. ثم كما أن شرب الخمر وحدها أو شرب الماء وحده مضر، وإنما تطيب الخمر ممزوجة بالماء وتعقب لذة وطربا، كذلك تنميق الكلام على هذا الأسلوب يطرب مسامع مطالعي التأليف. وبعدين بيعلق وبيقول إيه، ولو كان المكابيون الثاني وحيا ما قال إن التقصير ربما لحقه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الراجل يا أخي عنده حق، بيقول بصراحة هو إن كنت قد أحسنت التأليف وأصبت الغرض فذلك ما كنت أتمنى. طيب وبداية إنجيل لوقا اللي بيقول إذ كان كثيرون قد أخذوا بتأليف قصة في الأمور المتيقنة عندنا كما سلمها إلينا الذين كانوا منذ البدء معينين وخداما للكلمة، كذلك رأيت أنا أيضا إذ قد تتبعت كل شيء من الأول بتدقيق أن أكتب إليك على التوالي أيها العزيز توفيلوس. طيب الفرق ما بين المكابيين وبداية إنجيل لوقا إيه؟ إن أولا المكابيين بيقول إن شرب الماء وحده مضر، ودي ممكن نعتبرها خطأ علمي بطريقة أو بأخرى، كبر دماغك منها. النقطة الثانية إنه بيقول إن كان قد لحقني الوهن والتقصير فإني قد بذلت وسعي. بذلت وسعي. كاتب إنجيل لوقا بيقول إيه؟ إذ قد تتبعت كل شيء من الأول بتدقيق، فهو كمان بذل وسعه. فالفكرة الرئيسية إن الكلام بيبين بشكل واضح
مع غياب ادعاء انها وحي، ان ده مجهود بشري بحت. كاتب انجيل لوقا بذل وسعه في انه قد تتبع كل شيء من الاول بتدقيق، وكاتب المكابيين ايضا بذل وسعه، لكن بيقول ان كان قد لحقني الوهن. طيب ان كان قد لحقني، طب ما يمكن ما لحقوش وهن ولا تقصير، لكن ده بيان ان ده مجهود بشري. زي ما كاتب المكابين بيقول ان ده مجهود بشري، كاتب انجيل لوقا بيقول انه مجهود بشري وتتبع كل شيء من الاول بتدقيق، وان زي ما ناس الفوا اذ كان كثيرون قد اخذوا بتاليف، رايت انا ايضا اذ قد تتبعت كل شيء من الاول بتدقيق ان اكتب. انا بقول ان نهايه المكابيين زي بدايه انجيل لوقا، وان لو انت هترفض اي سفر ما فيهوش ادعاء وحي يبقى هترفض الكتاب المقدس كله. لو انت هترفض ادعاء وجود مجهود بشري يبقى هترفض كثير من العهد الجديد، لان رسائل بولس فيها الكثير من هذه الاشارات. هترفض انجيل لوقا، هترفض الكثير من اسفار العهد القديم. هنا بيقول في النقطة رقم 4 في اسفار الابوكريفا اخطاء عقائدية. فيبدأ سفر طوبيا قصته بأن طوبيا صاحب في رحلته ملاكا اسمه رفائيل، فكرة الملاك الحارس، وبعدين ومعهما كلب. هل يعني ما ينفعش كلب يبقى مع ملاك؟ هل ده واضح في الكتاب المقدس؟ ممكن احنا عندنا في الإسلام حاجة شبه كده، لكن هي الفكرة فين مقياس العقيدة الصحيحة علشان تقارنها بالعقيدة الباطلة وتقول ان في تناقض. وبعدين هل مفيش اي وسيلة للتوفيق ما بينهم؟ انا بقول ان في تناقضات واخطاء عقائدية مليئة لما نقارن اسفار الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا ببعض. لكن المسيحيين لان عندهم ايمان مسبق بان الاسفار دي قانونية فعلا، بيجد اي طريقة يوفق بيها اي ادعاء لتناقض او خطأ. لكن منيس عبد النور مش عاوز يبذل المجهود في محاولة التوفيق ما بين الأخطاء والتناقضات اللي موجودة في أسفار الأبوكريفا القانونية التانية. ليه؟ لأنه هو خلاص عنده عقيدة مسبقة إن الأسفار دي مش موحى بها من الله، فعنده سهولة في قبول نقدها. فيها أخطاء، فيها أخطاء، فيها تناقضات، فيها تناقضات، مش مشكلة، مش هبذل المجهود في محاولة التوفيق زي ما بيبذل في باقي أسفار الكتاب المقدس. هنا بيقول وذكر خرافات مثل قوله إنك إن أحرقت كبد الحوت ينهزم الشيطان، ونادى بتعليم غريبة منها أن الصدقة تنجي من الموت وتمحو الخطايا. وزي ما أشرنا أكتر من مرة دي كانت العقيدة الرئيسية اللي البروتستانت على أساسها رافضين هذه الأسفار، لأن واضح أن هذه العقيدة تكررت أكثر من مرة، ودي العقيدة اللي الكاثوليك بنوا عليها فكرة صكوك الغفران أو نلم فلوس من الناس علشان ادعاء أن ده هيغفر خطاياهم. وأباح الطلعة الخروج لزيارة القبور وهي عادة وثنية الأصل. هنا في نقطة في غاية الأهمية في موضوع وثنية الأصل. النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثابت عنه أنه في البداية نهى عن زيارة القبور وبعدين قال زوروها. وليه نزورها؟ علشان خاطر نتفكر في حقيقة الموت، وان احنا ندرك ان الدنيا فانية وان مقالنا في النهاية حتمية الموت. طيب ليه هو بيقول ان دي عادة وثنية الاصل؟ طب افرض ان الوثنيين هم كمان بيزوروا القبور، يبقى ده دليل انها ليست من العقائد الموحى بها من الله، ليست من العقائد الصحيحة. انا دايما بقول ان معيار الوثنية هو غياب هذه العقيدة في الوحي او نهي الوحي عنها، وان الناس الامم التي لا تتأدب بالوحي او ما عندهاش وحي او لا تتبع وحي بتمارس هذه العقائد اللي بتخالف عقائد موحى بها من الله او ان الله بينهى عنها. هي دي الوثنية، لازم يكون فعل مخالف بشكل صريح للوحي، مش ان الاقوام الوثنية بيمارسوها وخلاص. افرض ان كفار قريش قبل النبي كانوا بيلفوا حوالين الكعبة، يبقى دي ممارسة وثنية؟ مش بالضرورة. طب لو قلنا ان سيدنا ابراهيم من قبلهم هو اللي اسس لهذا والوحي هو اللي علمنا ده،
يبقى ما بقتش ممارسة وثنية، دي ثابتة بالوحي وكانت بتمارس قبل الوثنيين، سواء الوثنيين مارسوها ولا لا ما تبقاش وثنية. فهنا المهم، وهي أمور تخالف ما جاء في أسفار الكتاب المقدس القانونية. وجاء في المكابين الثاني أن يهوذا المكابي جمع تقدمة مقدارها 1000 درهم من الفضة أرسلها إلى أورشليم ليقدم بها ذبيحة عن الخطية، وكان ذلك من أحسن الصنيع وأتقاه لاعتقاده قيامة الموتى، وهو رأي مقدس تقوي، ولهذا قدم الكفارة عن الموتى ليحلوا من الخطية، مع أن الأسفار القانونية تعلم بعكس هذا. فهم عندهم مشكلة أن الأسفار القانونية التانية بتعلم في أكثر من موضع ان الفلوس بتكفر عن الخطايا. الكاثوليك استغلوا ده بشدة، هم شايفين ان ده مخالف للأسفار القانونية الأولى. في النقطة رقم 5 بيقول في أسفار الأبوكريفة أخطاء تاريخية، وبرجع مرة تانية وأقول ان كمان في الأناجيل أخطاء تاريخية، وكمان في أسفار العهد القديم خصوصا في الأسفار التاريخية أخطاء تاريخية. فبالتالي انت عندك شغف ان انت ترد على الاخطاء التاريخيه المنسوبه في الاسفار القانونيه الاولى علشان عندك ايمان مسبق انها وحي. لكن هنا بمنتهى البساطه بتقدر تقبل حقيقه نقد الاسفار القانونيه الثانيه ان فيها اخطاء تاريخيه علشان عندك خلفيه مسبقه ان الكتب دي مش موحى بها من الله. النقطه اللي انا عايز اقولها ان ساعات موقفك الايماني بيأثر على مدى قبولك لنقد معين. لو النقد ده موافق لتصوراتك ولإيمانك هتقبل هذا النقد بسهولة. لو هذا النقد ضد تصوراتك وإيمانك لن تقبل هذا النقد بسهولة. يبقى بالتالي المسألة دي المفروض تكون علمية. هل فعلا في أخطاء تاريخية ولا ما فيش؟ أنا رأيي إن الأسفار القانونية التانية فيها أخطاء، الأسفار القانونية الأولى فيها أخطاء سواء تاريخية أو جغرافية أو علمية أو غيرها. والمفروض الدليل هو الحكم، وإن في نقاد كثر للكتاب المقدس أو علماء كثر للمسيحية أقروا بوجود أخطاء وتناقضات في الكتاب المقدس. بس المشكلة إن البروتستانت الأصوليين التقليديين عندهم عقيدة حازمة جدا فيما يخص وحي وعصمة الكتاب المقدس، زي المسلمين، إن الكتاب المقدس موحى به من الله لفظا ومعنى، وإن الكتاب المقدس لا يحتوي على أي نوع من أنواع الخطأ. زي ما المسلمين بيؤمنوا إن القرآن الكريم موحى به من الله لفظا ومعنى، وإن القرآن الكريم لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. النقطة رقم 6 اللي احنا اتناقشها فيها قبل كده إن المسيح وتلاميذه ما اقتبسوش، وده خلاف ما بين المسيحيين الأرثوذكس والكاثوليك من ناحية والبروتستانت من ناحية. وأنا بقول إن فعلا العهد الجديد فيه إشارات للأسفار القانونية التانية، لكن فيها أيضا إشارات لأسفار تانية أبوكريفة مرفوضة من الجميع. فلو احنا قلنا ما تمش اقتباسها، هل أصلا في شرط إن لازم الكتب المقدسة تقتبس من بعض علشان خاطر تأكد على قانونيتها؟ طب لو احنا قلنا إن أسفار العهد القديم بتقتبس من أسفار غير موجودة بين إيدينا دلوقتي، يبقى دي أسفار قانونية وضاعت، يبقى ده تحريف بالنقص. طب لو العهد الجديد بيقتبس من أسفار تانية معترف بها من الجميع إنها أسفار أبوكريفة منحولة مزورة، يبقى المفروض تكون ضمن القانون. مسألة الاقتباسات دي شائكة جدا جدا، واللي بيلعب على إن الاقتباس دليل قانونية هيقع في مشكلة، واللي أيضا هيلعب على إن عدم الاقتباس دليل على عدم القانونية هيقع في مشكلة برضه. لأن أكيد في كتب مقدسة قانونية ما تمش الاقتباس منها بطريقة أو بأخرى، سواء في العهد الجديد من العهد القديم أو من آباء القرن الأول والثاني القرون الأولى من كل كتب العهد القديم. في نقطة رقم 7 برضو بيشير إلى مشكلة الاقتباس دي، بيقول سار الآباء المسيحيون الأولون ما عدا قليلون منهم على نهج علماء بني إسرائيل في نظرتهم إلى هذه الأسفار. وحتة ما بين قوسين ما عدا قليلون منهم، هي دي المشكلة. إن لو أنت هتقول في بعضهم اقتبس وأيد وده دليل إنه قانوني، هنقدر نجيب في غيرهم قال صراحة إنها مش قانوني. ولو أنت كبروتستانتي عاوز تدعم موقفك إن في آباء قالوا إنها مش قانونية،
هتلاقي آباء تانيين قالوا إنها قانونية. فهو ده سبب الخلاف أصلا. اليهود ما بينهم وبين بعض مش متفقين على القانون، المسيحيين ما بينهم وبين بعض مش متفقين على قانون. علشان كده الكتب المقدسة مش واحدة في عدد الأسفار لغاية النهاردة. بقية الجزء عن المجامع والآباء احنا ناقشناها في الحلقة اللي فاتت. ندخل على النقطة رقم 8. بيقول هذه الكتب منافية لروح الوحي الإلهي. وانا قلت قبل كده ان انت لو مسكت الكتاب المقدس كله على بعض مش هتلاقي حاجة اسمها روح الوحي الإلهي، لان الكتاب المقدس عبارة عن اشكال وانواع كثيرة جدا مختلفة من الادب، انواع كثيرة جدا مختلفة من الادب. فالكتاب ملوش روح واحدة تقدر تلمسها في كل الكتاب علشان تيجي تقول ده أسفار العهد القديم. الأسفار القانونية التانية واضح جدا إن هي أسلوبها مختلف عن الأسفار القانونية الأولى، علشان كده هنرفضها. هنا بيقول هذه الكتب منافية لروح الوحي الإلهي، فقد ذكر في حكمة ابن سراخ تناسخ الأرواح. طيب ما هو ذكر في الأسفار التاريخية اللي هي القانونية الأولى تحضير الأرواح، ان شاول حضر روح صموئيل. دي مش خرافة واضحة؟ ولا علشان انت عندك ايمان مسبق ان الاسفار القانونية الاولى وحي يبقى تحضير الارواح صح علشان هي موجودة في الاسفار القانونية الاولى، وهرفض حكمة يشوع بن صراخ لانه بيعلم بتناسخ الارواح ودي خرافة واسطورة وكذا ووثنية، عشان عندي خلفية مسبقة ان اصلا يشوع بن صراخ كتاب مرفوض. فقد ذكر في حكمة ابن سراخ تناسخ الأرواح والتبرير بالأعمال وجواز الانتحار والتشجيع عليه وجواز الكذب في يهودية كذا وكذا وكذا، ونجد الصلاة لأجل الموتى في المكابيين كذا، وهذا يناقض ما جاء في لوقا كذا وعبرانيين كذا. النقطة دي ان انت تقارن عقائد ما بينها وما بين بعض وتقول اصل الاسفار القانونية الاولى فيها عقائد بتناقض وبتخالف العقائد اللي موجودة في الاسفار القانونية التانية، دي مشكلة. لان انا بدعي ان الاسفار القانونية الاولى ما بينها وما بين بعض تناقضات في العقائد. في النقطة رقم 9 اقتباس كويس من الاب متى المسكين. بيقول ايه؟ قال الاب متى المسكين في كتابه الحكم الألفي: كتب الأبوكريفة العبرية المزيفة التي جمعها وألفها أشخاص كانوا حقا ضالعين في المعرفة ولكن لم يكونوا مسوقين من الروح القدس، مثل كتب رؤيا عزرا الثاني وأخنوخ ورؤيا باروخ وموسى وغيرها. خلي بالك هنا متى المسكين بيعتبر ان في بعض الكتب مزيفة، لكن هو ما يقصدش الأسفار القانونية التانية اللي هم 7 أسفار اللي الأرثوذكس والكاثوليك قبلوها ضمن الأسفار المقدسة. هو يقصد مثلا عزرا الأول والثاني، دي من ضمن أسفار الترجمة السبعينية اليونانية اللي مش لاقيين أصلها العبري، لكن دي مش مقبولة أصلا عند الأرثوذكس والكاثوليك. أيضا الأرثوذكس والكاثوليك انتقوا من هذه الأسفار 7 الأسفار القانونية الثانية، 7 أسفار كاملين وبعض الأجزاء من أسفار تانية زي تتمة أستر وتتمة دانيال. فهنا هو جايب رأي الأب متى المسكين المتفق عليه ما بين البروتستانت والأرثوذكس والكاثوليك إن هذه أسفار غير قانونية ومزيفة ومزورة. ثم قال في هامش الصفحة نفسها: تسمى هذه الكتب بالأبوكريفة المزيفة، وهي من وضع القرن الثاني قبل المسيح، وفيها تعليم صحيحة وتعليم خاطئة وبعض الضلالات الخطيرة مختلطة بعضها ببعض، ولكنها ذات منفعة تاريخية كوثائق للدراسة. الرأي ده رأيي في الكتاب المقدس ككل، ورأي المسلمين الدارسين الباحثين في الكتاب المقدس ككل، إن الكتاب المقدس فيها تعليم صحيحة وتعليم خاطئة وبعض الضلالات الخطيرة مختلطة بعضها ببعض، ولكنها ذات منفعة تاريخية كوثائق للدراسة. فيها تعليم صحيحة بقايا وحي، وفيها تعليم خاطئة وضلالات خطيرة مختلطة بعضها ببعض العنصر البشري والتحريف اللي حصل، وإنها ذات منفعة تاريخية كوثائق للدراسة. منفعة تاريخية نعرف تاريخ بني إسرائيل فيه إيه، الموافق لتاريخ المسلمين والموافق للي مذكور في وحي القرآن الكريم ووحي السنة، وننتفع بشكل عام إن احنا نعرف بني إسرائيل والمسيحيين بيؤمنوا بإيه. هنا في النهاية بيقول:
وبما أن بني إسرائيل الذين اؤتمنوا على الكتب الإلهية هم الحكم الفصل في موضوع قانونية الأسفار المقدسة. دي نقطة في غاية الأهمية، إن هو بيقول أنا هتبع في الآخر. والنقطة اللي أشرت إليها أكثر من مرة، عقيدة إن بني إسرائيل هم الذين اؤتمنوا على الكتب الإلهية، فبالتالي مش مسؤولية الله. الله عز وجل لم يتعهد بحفظ الكتب السماوية السابقة، إنما بني إسرائيل هم الذين اؤتمنوا على الكتب الإلهية، فهم اللي اؤتمنوا، فأنا اللي هم قبلوه هقبله واللي رفضوه هرفضه. في النهاية بيدعي بيقول ولم يحصل أدنى خلاف بين أعضاء مجمع نقيا على صحة الكتب المقدسة لأنها في غنى عن ذلك. ده ادعاء كذب محض. قانون الكتاب المقدس ككل، سواء الأسفار العهد القديم 39 سفر أو أسفار العهد الجديد 27 سفر، طوال التاريخ اليهودي والمسيحي هناك خلاف حول عدد الأسفار القانونية اللي المفروض تكون ضمن العهد القديم وضمن العهد الجديد. كون إن هو يقول إن كل الكتب التانية ما عليهاش خلاف، الخلاف فقط حول الأسفار القانونية التانية، ده كذب صريح. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. أتمنى أن الناس تركز في كل العناصر والمواصفات والأسباب اللي احنا عرضناها في هذا الفيديو في الفيديو اللي فات، علشان نطلع بهذا التصور على أي أساس النصارى قبلوا، على أي أساس النصارى رفضوا، ونطلع في النهاية ان هم قبلوا ورفضوا على أهوائهم، على أساس أهوائهم. وإن البروتستانت اللي حاولوا يعقلنوا أسباب للقبول أو أسباب للرفض وقعوا في مشكلة، لأن أسباب الرفض منطبقة على الأسفار القانونية الأولى، وأسباب القبول غير منطبقة على الأسفار القانونية الأولى. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب، وما تنساش تنشر الفيديو ما بين المهتمين بدراسة الكتاب المقدس. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك، مفيش مشكلة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.